حجي جاي نصور، حجي يرحم اهلك. لا. شلون يتخيل وسام؟ وسام. لا. انت مو بجيت، انت مو الله يا شيبة، الله اجدال انا اقوم لك. الله انت مثابة، اقوم لك الله يا الانساني. زين اطلب منك طلب. بعيون. كنت تخليني انا ابدا، الله عليك. بعيون. قد عمرك انت؟ 64. 64. كذابين كذابين. يا استاذ محمد اترجاك. الله يعني لا مو احسن، لا تحكي ويا العالم هيك، وهاي وهيك عمر لا تحكي وياها. ليش فعلت؟ اترجاك استاذ محمد، انت من الانسانية يا اخي، لبة الإنسانية وأبو الإنسانية أمير المؤمنين، وأنت ماشي عنا إجمالي تحكي ويا الشيبة إيش؟ تعال بويا، طلب أطلب منك. قول بعيوني. ابو اسحاق. لا لا، استغفر الله. ابو اسحاق، ابو سيده بشرفك، ايده مو نظيفة. الله اكبر، ايده مو نظيفة. شلون ايده مو نظيفة؟ محمد سالم محمد فاجأتني والله، الجسم كله يرجف. ابو اسحاق استغفر الله، هاي العالم ابو صدق تحكي انت، وين تحكي ويا عالم عايش؟ ابو هذا، ابو هذا استاذ محمد. استريح، خذ راحتك، ايش محتاج؟ هسه انا حاجة. والله سلامتكم، انت اشوفك كلش طيب. وين اهلك؟ خجلتني هنا بالحسيني. كم ولد عندك؟ عندي ثلاثة. ثلاثة؟ بابا هذا الولد منين لك؟ هذا الولد منين لك؟ استاذ محمد اترجاك، يعني انت انتهيت. خلي انا انت. يلا يلا استريح استريح. ملكك قاعد؟ لا ايجار. ايجار؟ ايجارك علي. ها اشكرك. ايجارك علي ومصرفك كله علي. يسلمك الله شاهد. من انت وزير الداخلية وسام؟ وهذا العرق مالك. لا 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 يراويك. استاذ محمد اترجاك، استاذ محمد. انت ليش تزعل علي؟ انا اقدر اقدم للناس الفقراء على قد حالي. صديقك شلون تدري؟ مو انت فاجأتني استاذ محمد، اترجاك. يلا هذا ما فيش حكي. هذا ابوي اقعد ولا تمد ايدك، وانا اللي اقدر عليه. ما اقول لك انا واني، ما اقول لك انا تاجر، لا بس انا من باب رزقي. يلا انا راح اتبرع للايجار مالك. يلا okay okay استريح، سويت لنا مشكلة، اطلع. استاذ محمد اترجاك اترجاك. okay بس اعوف الحلقة والله واطلع، لا تحكي ويا هالشيء. نقطة ضعف هذول استاذ محمد، فدوه اروح لك، فدوه اروح لك. والله يعني تصير صدمتني بس. يلا يلا استريح استريح استريح. ما شايفه يعني حج والله ضوجت. حجي حجي انا يمك، انا يمك، ايجارك ومصرفك. ما اقول لك انا تاجر، ما اقول لك انا ابن تجار، بس اللي اقدر عليه انا ايجارك هناك قد بالحسينيه، قد ايجارك 125 125 لمدة سنتين 5 سنين انا ادفع ايجار. وانت منين لك؟ اريدك سالم. انا حتى ب 500,000 فدوى اروح. حج يلا اطلع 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 ضوجتني. انا لو ما ادري بي ابو حج اطلع اطلع. لا سيع علي على مده. الله اكبر. انت ابوك صديق سيع علي يا شنو؟ الله اكبر. على شنو الله اكبر؟ استاذ محمد ما هاي الدفعة تدفعها. كلب كلب كلب. طلع منك هاي الدفعة؟ لا كلب جاي. انت ابو الانسانية؟ يا انسانيه تحكي بيت تدفع يا انسانيه. غلط زين هاي العالم شو تقول لها؟ كذاب. وانا ادفع الشايب؟ كذاب وقع. صح عمي هذول لو ما هم العراق بالهاويه، لو جايك واحد لابس قاطي يقول لك يطلب منك شيء اكيد دفعه هيك. لا قدسه. ها لو وياه حماية دفعه هيك. بس هاي الناس الفقراء ما حد لهم، بس الله واهل البيت. ومع الاسف صيح علي صيح علي. ابن عشاير انت. ان شاء الله ان شاء الله ما ابن عشاير انت، هذا يدفع، هذا ابو سلعانه، هذا لو ما مضطر ما يمد ايده، هذا ما باقي العراق. استغفر الله. وسام صيح علي قدام العالم. استاذ محمد انا اصيح عليك، انا انهاريت. اهدى اهدى، ما يصير هيك موضوع الدفعة. اهدى حسبوا علي انا. هذا المفروض ابو سلعانه احنا ابوك اطلع يلا. احنا لا ما يطلعون، انا اكفل بيهم. لا تحكي حبيبي، انا احتضنهم. اترجاك تريد اكمل الحلقة وياك، ما تحكي وياك كلمة واحدة. ان شاء الله ماكو شيء، لا رايح انا. يلا يا ولد الكادر خلي يشوفون الحجي وتطم ساعة. انتظرني وما تطلع من نادي، من نادي جامعه تطلع. انا اتحمل. الله يديمك يسلمك الله. شنو انت تسوي؟ هذا البرنامج يعني شنو انا شو مسوي؟ انا شو مسوي؟ فعلت علي. هذا مو انت محمد، مو انت محمد والله، والله ما ادري بيك هيك. راح اعتذر منك خاطرك بس. لا لا ما لا قل خاطرك، اكو الله فوق. استاذ محمد مو انت بس فاجأتني. راح اعتذر. انت الناتج تدق بابك. لا قدام الكاميرا اكو شيء انت بيك اسامي. لا مو ضوجوني ذول الاثنين حكوا علي ضوجوني. بس خلنا نخدم على مود. انا ما علي بالولد. انت متغير؟ لا. انت العالم مو تدق بابك؟ اي. انت مو تروح تجيب من الناس التجار تجيبوا تساعد الفقراء بيهم ولا؟ لا هذا مو فقير. هسه راح اساعد خاطرك. يلا استريح استريح. انا انصدمت بيه يعني العالم، يعني بس قدام الكاميرات هيك. حسين حسين.